السلام عليكم، تحية خاصة الناس ديال الفيسبوك كاع، واحد واحد، خاطر كاع اللي حبونا واللي كرهونا كلشي ديال الله. قال لك بنادم عاق والسبوع عتابو، الحر يبقى حر اللي فيه متداوي، يتربوا الحيوانات والرخاص ما يتربوا، والكبير في الكركاع تلقاه ديما خاوي. هذه حقيقة على الرجال اللي بصح غابوا، ولاو غير الشمايت فينا تدوي. الفهم يفهم، القاري كلف كتابو، واللي قال عرفوا سمع، هو جامع والطاوي، جامع والطاوي. هذه تحية خاصة لواحد الفنان، واحد الفنان اللي نزل واحد المستوى، مستوى رديء، هو رديء وديال الصح. قال لك اسيدي شفت التصويره ديالي انا والعائلة ديالي مليحة في اليوتيوب، فهمتيني، زعما التصويره ديال فوتوشوب، صور عالية. هي ما كاين ما سهل انني شد فنان ومرتو ولادو، لكن انا ولد الناس، انا ما بقاش ندير هادشي هذا، حيت انا مربي في الخير ما مربيش في الشر. سمعتي الشماسه، انا كنهضر على الشماسه اللي هو فاهم راسو مزيان، لان انا هو عارفني، انا الخلي دار بوه وخلي دار مو، دار العائلة ديال العالم ديال مو تمو، فهمتيني. قاد عليه باش ما بغا بالفن عايق عليه، بغا صحة نسلخ مو باش ما بغا، فهمتيني. هادي ليك اللي عندها ليك حساب قريب تهلا. الكلمة اللي غنبغي نقول لعادل الميلودي، غادي نقول لي واحد الحاجة. انا كنت طايح في الفراش وجيت عندك، مرتك كانت مريضه وتلاقيت معك في l'hôpital وجيت وشفتها. هادشي ما عندناش المشكل، ما يمكنش غنزل هذا المستوى اللي كتهمني به انت، وهذا الكلام اللي قلتي وسبيتي لي والدي وسبيتي لي امي، مرا كبيرة خليتيها كتبكي، ما عنديش المشكل انا في هادشي. الحاجة اللي غادي نقول لك بيني وبينك انا، هي بيني وبينك الله، وانا قدام الناس وقدام الملأ غنقول لهم حط يدي فوق القران نمشي معك للكعبة، بان انا ما عندي حتى دخل في هذا الموضوع وما عنديش اش غندير لك هادشي، وانت بغيتي تشوهني راه ربي كبير.